السلام عليكم ورحمة الله. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب الجميع يكون بخير. كل سنة وحضراتكم كلكم طيبين، وبمناسبة شهر رجب. اللي صايم بقى ربنا يعينه، واللي ناوي على صيام ربنا يعينه برضه. وربنا يا رب كده يفكها علينا كلنا جميعا، وقنواتنا الصغيرة تكبر. فيا حبايب قلبي أمانة عليكم، ما تنسونيش كده لايك واشتراك في القناة. وتعالوا بقى نشوف مع بعض الفسحة الجميلة اللي انا اتفسحتها دي. بصراحة دي يا جماعة الحسين. تمام. رحنا يوم الجمعة اللي فاتت، كان مثل النهاردة معرفناش ندخل من الزحمة، والناس كان بسم الله ما شاء الله. يعني كان أنا حاسة إن مصر كلها كانت في الحسين يوم الجمعة اللي فاتت دي، والله العظيم زي ما بكلمكم كده. فاختي بقى قالت خلاص احنا رحنا واتمشى. قلت لها لا ماليش دعوة، لازم أنا أصلي الظهر في الحسين جوه، ولازم أنا أزور. أنا ماليش دعوة. رحنا من كام يوم أنا وأخواتي، بس إيه كبار بس كده، ما خدناش بقى معانا عيال ولا حاجة. شوفوا بقى رايك في يا جماعة في صينية القهوة دي، بسم الله ما شاء الله. سبرتاية وكان حاس وحاجات زمان الجميلة دي. ايه رأيكم فيها؟ طبعا بقى احلى فسحة واحلى حاجة في الموضوع اللي ما كانش معانا عيال. يعني ما كانش معانا عيال اطفال صغير، كان معانا بس ايه، معانا البنات الكبيرة، انا واخواتي الكبار بس، ما كانش معانا حد. ف رايكم بقى في مجموعة ام كلثوم دي، الاصابج ومجموعة ام كلثوم كلها بسم الله ما شاء الله. كان نفسي بصراحة اشتري، يعني ما اضحكش عليكم، بس الحاجة غالية نار. طبعا بقى الشارع كله أجانب والدنيا كلها ما شاء الله، فما عرفتش اشتري حاجة. هنا بقى يا دوبك كفاية علينا كده، اللي احنا ايه مشينا واتفرجنا. راكبة في الفراعنة وجدودنا بتوع زمان دول، واسماعيل ياسين وجماعة الممثلين بسم الله ما شاء الله، والمجموعة بتاعت زمان، الناس الفلاحين بتوع زمان دول. لا بصراحة ربنا يا حاجات الله أكبر. بس لو الحاجة بجنيه يقولك ب10. طبعا منطقة سياحية بقى، وكل اللي عنده حاجة الله أكبر يعني. فهي دوبك علينا احنا ايه اتفرجنا وبس. دي بقى حاجات بقى اللي دي والله ما اعرف دي ايه، بس هي انتيكات وحاجات من دي وخلاص. شكرا. دي صواني يا جماعة فضة. تمام. لازم انت اكل الوقت، يعني مش عارفة تصبري اما اكمل الفيديو. لا حول الله يا رب. تحف وانتيكات حاجات والله العظيم تحفة. بس يا خسارة بقى، كانت الفلوس مفيش. دي بقى سبح الشارع بس ايه للسبح بس، والحاجات زي ما انتوا شايفين كده. اختي عجبتها سبحة، راحت تسأل عليها، قال لها 25 جنيه. طيب تمام. ما اللي بيروح الحسين بقى يجيب سباح وسجاد وحاجات قاعدينه جاي من الحج. هنا بقى الاسماء دي جميع الاسماء اللي انت عايزاها. إيه، ما هماش دهب صيني اللي احنا بنجيبه ده، لا. يعني حاجه بتسود على طول. بكام؟ قال لي 25 جنيه. طيب تمام، المره الجايه ان شاء الله. هو بصراحه كفايه ان انت تمشي في الشارع وتتفرجي حتى لو ما اشتريتيش حاجه. كفايه بس اللي احنا صلينا في الجامع جوه كده وزرنا وقرات الفاتحه بقى لامواتنا واموات المسلمين، وقعدت ادعي كده ربنا يستجيب منا يا رب. يعني النفر بقى تمشي في الشارع هناك في الحاجات دي التوهي، والاجانب بقى ماليه المكان وقاعدين بسم الله ما شاء الله. هنا اختي بقى حبيبتي لقيتها بتقول لي بصي، بقول لها ايه، قالت لي ايه رايك في ده؟ بتوريني جمل صغير كده، قلت ده خاتم. فببص لقيته ميداليه، قلت هسال مثلا يطلع ب15 ب20 حاجه زي كده. لقيته بيقول لي ب100 جنيه، قمت حاطاه مكانه. مصباح علاء الدين بقى والحاجات دي ماليه الدنيا. شوفوا هوريكم الجمل اهو. بس اوعوا تصدموا، من زمان اتصدمت والله العظيم بجد. اتفرجوا. قلت ده خاتم، يعني بدور بيتلبس ازاي، لقيته جمل بميداليه بايه ده. قال لي 100 جنيه. قلت له مبروك عليك، قمت حاطاه مكانه تاني. يا رب الفيديو يعجبكم يا حبايبي، ما تنسونيش لايك واشتراك في القناه، امان عليكم. وشجعوني كده عشان ربنا يقدرني. واشوفكم على خير وفيديو جديد، ومع الف سلامه.